انجليزي شاكو؟ ما بعدنا ما تعلمنا، بس هذا. خزني ايديك. يما يتجاوز بيكو. صعد صعد صعد، شو صعد؟ حزينة، ليش تتجاوزين حبيبتي؟ بنتي يمي ما راح اتجاوز عليك. شنو هالتجاوز؟ ما قاعدين ببيوت؟ ما عندكم اهل؟ ما عندكم بنات؟ عيب ترى. اني وين؟ شوف ايش تكتب لي، والقران عيب، كلش عيب. شنو هالتجاوز مالتكم بالكومنتات؟ حزينة دوم مسوي عساك ان شاء الله دائما بالحزن بجاه هاي غربتي. الهي وانت جاهي يا رب كن حزينة دائما، اريدها حزينة وتعيسه ودمعتها على خدها. دروحي دعاوي البطر مثل رش المطر، اريد مرشوشه عليك. حزينة نوب اسمها، دعاوي البطر مثل رش المطر عليك يا حزينة. ها هاي يا مسدود المرزيب، بعد دعاوي البطر مثل رش المطر، كون اريدها مرشوشه عليك يا حزينة. يا ابويا صايرة حلوة بيلي ايليش، اموت عليه، رؤود الصغير هو. يما البنات 10 ضغطات الدنيا، الفرصات الدنيا، لا تدري وجهك، ابقى هيك بس شعرك. هسه اعطيك ال password، خلينا نفرص شوية ذني مفروسات بيك. فانزاتي اللي تحبوني اروح لكم فدوه. خايبين من اقول اني وحدي، رب العالمين انطاني نعمه وانطاني رزق، عندي بنات اني مو وحدي. بس خلي بابا يبا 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 رعوجة رعوجة. انت تشتغلي بالهذا بالتلفزيون. يا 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 ها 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 بلاغات، خليني اطفي اوقفه.